لقد طعن العالم في رئتيه بداء كورونا، كان كراها والأبدان قواها، وغزا البلدان وغشاها، وفتق الأجواء وشق الأرجاء وأفسد الهواء. فسبحان من ينزل الداء ويأذن بالعدوى إذا شاء، امتحانا واختبارا وتذكيرا وتخويفا. أيها المسلمون، اتقوا مضار العلل ومواطن البلاء، فقد قال رسول الهدى صلى الله عليه وسلم: ومن يتق الشر يوقه. أخرجه ابن أبي الدنيا. قيل أو على من كان قبلكم: فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. متفق عليه. أيها المسلمون، ويندب ألا يشرب من فضلة مريض مرضه يعدي عادة، لأن الوقاية مأمور بها.